مرحبا بكل من يتابعنا عبر الإنترنت في أنحاء العالم، ويسرني أن تنضموا إلينا في الاجتماعات السنوية لبنك الدولي مجموع وصندوق النقد الدولي في هذه الفعالية الافتتاحية عن النمو في وقت الأزمات. ما الذي ينتظر الاقتصادات النامية؟ أنا أحدثكم من موقع صندوق أو البنك الدولي في واشنطن دي سي عبر البث المباشر. النمو العالمي سوف يصل إلى 5.6% في عام 2021، وهو أقوى معدل نمو في 80 عامًا، والنمو سيكون متفاوتًا بشكل كبير. هناك كثير من عدم اليقين الذي يحيط بقوة واستمرارية هذا الارتفاع بعد عام 21، والبشائر التعافي الحالية هي ربما تكون عابرة وتؤكد الحاجة لقيام صناع السياسات في الاقتصادات النامية والأسواق الصاعدة إلى دفع جدوى الأعمال للإصلاح على مستوى السياسات وفي القطاع الخاص وتوفير فرص العمل. بالإضافة إلى ذلك فإن الجائحة قد عمقت كثيرا الفجوات الاجتماعية والاقتصادية الموجودة خاصة على مستوى المرأة والرجل، فالمرأة قد تأثرت بشكل كبير، والشركات التي تقودها نساء تأثرت بشكل أكبر من الشركات التي يديرها رجال. نحن نستكشف هذه القضايا المهمة، ودعنا ننظر بسرعة إلى ما لدينا الآن وما ينتظرنا. كما ترون هناك الكثير مما ينتظرون بالفعل، ولكن قبل أن نبدأ نقاشنا نستمع إلى ما سيقوله رئيس مجموعة البنك الدولي ديفيد مالباس حول البلدان النامية ولكي لا تفقد عقدا من النمو. طاب يومكم ومرحبا بكم في الاجتماعات السنوية 2021. بدأنا أسبوعنا بموضوع يطرأ على أذهان الجميع: النمو في وقت الأزمة وما الذي ينتظر الاقتصادات النامية. عقب أزمة كوفيد-19 نحن نواجه في الأفق حقبة من انعكاس مسار الإنجازات التي تحققت على مدى العقود الماضية، وإجمالي الإنتاج المحلي خلال العام القادم سيعود إلى المستويات التي كان عليها قبل الجائحة في كثير من الاقتصادات النامية والصاعدة. ولكن هناك أيضا تطور في حصة الفرد من الدخل يعود إلى مستويات 2019 في كثير من البلدان. التعافي أبطأ، وازداد الفقر، والفجوة بين أفقر البلدان وأغناها تتسع، بينما دخل أعلى 40% تعافى بسرعة، فإن التعافي لم يبدأ بعد بنسبة لأدنى 40%، والنتيجة كانت كبيرة وزيادة الفقر في العالم، حيث انضم إلى الفقراء حوالي 100 مليون نسمة يعيشون في الفقر المدقع، 700 مليون فقراء جدد في حسب خط الفقر في البلدان متوسطة الدخل. ونرى أيضا انعكاس كبير في المساواة بين الجنسين والتحصيل التعليمي وحتى في التغذية. وفي نفس الوقت فإن أزمة كوفيد-19 قد أدت إلى تحولات هيكلية غير مسبوقة، مع الصعود مؤخرا في عدد الشركات التي تأسست حديثا والتوسع في رأس المال المخاطر والكثير من الابتكارات في القطاعات المختلفة باستخدام الوسائل الرقمية. في هذا الوقت من الاضطراب فإن السؤال أمامنا وأمام المجتمع النامي هو ما ينبغي أن نقوم به لتجنب فقدان العقد ودفع النمو ليصبح احتوائيا ومستداما. أمل أن نتمكن من القيام بالمزيد بطريقتين: أولا نحن نحتاج إلى تحقيق تأثير أكبر، وثانيا نحتاج إلى التركيز بشكل أكبر على الأولويات الرئيسية لتخفيف حدة الفقر، وهذا هو أساس العمل. وكشرط مسبق للعمل أمامنا فتعجيل وتيرة اللقاحات والتطعيم للتمكين من العودة إلى الأوضاع الطبيعية أمر حتمي. ولكن هناك أيضا 4 مجالات تحدد أعمالنا التي ستحقق فرقا: أولا الاستقرار الاقتصادي وإرساء أسس النمو متوسط المدى. فالبلدان النامية قد قامت بزيادة دينها العام بشكل كبير ويمكن أن تستمر في ذلك، فحان الوقت لكي نبدأ في شق مسار نحو الضبط، وأيضا الحرص على
توفير الإرشادات وتعزيز وتبسيط الهياكل الضريبية، مع القضاء على إهدار الموارد في النفقات العامة وزيادة كفاءة تقديم الخدمات وإعادة توزيع الموارد نحو أكثر الاستخدامات إنتاجية سيكون أمرا ضروريا. ولكن التحول يتعين أن يقوم على معايرة سليمة بالنظر إلى أوضاع البلدان، بما في ذلك الحيز المالي والسياسة النقدية، بالنظر إلى الضغوط التضخمية والقطاع الحقيقي وديناميكية، وكذلك المخاطر الموجودة في الأفق. ثانيا، نحتاج الاستفادة من الثورة الرقمية لأنها تفتح الفرصة أمامنا لإحداث تحول أساسي في كثير من قطاعات الاقتصادات مثل المالية والخدمات والتعليم والصحة وحتى الزراعة. إنها أيضا توفر لنا تأثير يحقق تحول في القطاع العام. هذه الثورة تتطلب زيادة الموارد للاستثمار في البنية التحتية الرقمية والقضاء على الاحتكار في قطاع الاتصالات وإيجاد الأرقام التعريفية للسكان والتمكين من بيئة تفرض النظم والقواعد. ثالثا، علينا أن نحقق تطورا أخضر وأقدر استدامة ودعم التحول في الطاقة نحو موارد توليد أنظف هو أفضل نقطة لبداية ووقف إنشاء محطات جديدة تشتغل بالفحم ووقف عمل المحطات الموجودة سيكون مكلفا، ولكن ينبغي أن يحدث. نحاول تحقيق حلول تحقق الكسب للجميع على مستوى النقل والزراعة والغابات والتوسع الحضري، وهذا الأمر سيؤدي إلى رفع مستويات البيئة والاستدامة البيئية. وينبغي أن تركز الجهود على أكثر أعمال المشاركة المؤثرة، فالمصادر الرئيسية لانبعاثات الاحتباس الحراري ينبغي أن تقل، بينما السكان الذين من المخاطر في البلدان منخفضة الدخل سيحتاجون إلى إعداد وتكيف أفضل. ورابعا، الاستثمار في الناس في الموارد البشرية، هذا هو أفضل استثمار. فالتعليم الوظيفي ونظم الرعاية الصحية الفعالة تحتاج إلى أكثر من مجرد توفير الموارد الموازنة، وإنما ينبغي أن يكون ذلك على أساس من الكفاءة وتحديد الأولويات. هناك حاجة إلى حلول قابلة للتطوير لتعزيز جودة الخدمات الصحية وتحسين تعلم الأطفال، بما في ذلك من خلال الوسائل الرقمية. ولا يوجد مكان في أكثر حاجة إلى تراكم رأس المال البشري من البلدان المتأثرة بالصراعات. وأخيرا، فإن العائد على رأس المال والعائد الاقتصادي يكون كبيرا إذا قمنا بسد الفجوات، ولن يكون ذلك سهلا، ولكن مجموعة البنك الدولي يتمتع بإمكانات فريدة وفعل يمكنهم من بذل الجهود وتعبئة مشاركة القطاع الخاص. سوف نناقش هذه القضايا بمزيد من التفاصيل خلال الفعالية هذا اليوم. نستخلص الآن من بعض النقاط اللي أصدرها الرئيس مالباس، وتنضم إلينا الكبير الاقتصاديين في البنك الدولي السيدة راينهارت. لقد قلت أنه لا يتعين الخلط بين الارتداد والتعافي، فما الذي تعنيه بذلك وما الذي تعنيه في إطار تحقيق نمو اقتصادي احتوائي؟ إذن ننظر، لدينا تراجعا استثنائيا وغير عادي في الناتج وإجمالي الناتج المحلي في أنحاء العالم وفي معظم أنحاء العالم في عام 2020. لذلك سوف يكون هناك ارتداد. نحن بالفعل نرى أن هناك ارتداد في ذلك. بالتعافي ما أعنيه حقيقة هو أنه بالنسبة على أساس نصيب الفرد من الدخل، فإن دخل الفرد على الأقل كان عاد إلى ما كان عليه قبل الجائحة. إذن لا نقول أنك ارتداد. نعم، إن نصيب الفرد من الدخل خاصة في البلدان منخفضة الدخل وبلدان متوسطة الدخل مهم، وهذا تعافي حقيقي سوف يستغرق وقتا أطول. وإنني أخشى أن إذا تم ذلك أن يكون هناك فروق بين الاقتصادات المتقدمة والأسواق الصاعدة والبلدان النامية. لقد تحدثت كثيرا عن ارتفاع مستويات الدين التاريخية التي أخذتها الحكومات للدعم مساعدة السكان ومؤسسة الأعمال للتعامل مع الأزمة، والبنك الدولي قد أصدر تقريرا اليوم عن ذلك. هل يمكن تحدثين بعض شيء عن أهمية ذلك وما الموجود في التقرير؟ أظن إن تراكم الدين بشكل عام في البلدان المتقدمة والنامية والصاعدة استجابة للجائحة
قد كان يعني أنه بالنسبة لأولئك البلدان منخفضة الدخل التي دخلت الجائحة بكثير من مواطن الضعف كانت موجودة قبل الجائحة تجد نفسها بالفعل تواجه إفراط في الدين. هذا ليس فرضية، هذه ليست فرضية ماذا إذا أو ماذا ذاك، ولكن إذا هناك 73 بلد منخفض الدخل مؤهل للاستفادة من مبادرة تعليق مدفوعات خدمة الدين، بعضها إما يواجه دينا كبيرا أو يقترب أو يواجه مخاطر عالية من فرط المديونية، وهذا يعني أن إعادة توكيل الدين مطلوبة، وكذلك الإعفاء من الدين سوف تظل قضية كبيرة ومهمة في جدول أعمال التنمية في المرحلة القادمة. تتحدثين عن إفراط الدين، نحن ننظر كيف يمكن أن مؤسسة الأعمال والأفراد والأسر، نعم وبالفعل هناك تقرير آخر يركز بشكل كبير على المديونية المفرطة، وهناك تركة من كوفيد، وبعض البلدان تجد أنفسها غير قادرة على إعادة القطاعات كالسياحة والخدمات، كل الخدمات قد تأثرت والقطاعات قد تأثرت. هناك فرط مديونية يؤثر على الأسر، وهناك فقدان للوظائف أيضا، وعدم كفاية الدعم للدخل وعدم توافر ذلك. هناك بعض زيادة في الدين، وبوجه عام يمكن أن نقول إن الحكومات والأسر والشركات كلها يواجه تركة من ما اقترن بجائحة كوفيد وتأثر الدخل. هناك سؤال كبير أن هناك تحدي جسيم في المرحلة القادمة والعمل والمضي قدما لكي نتأكد من أن أزمة كوفيد لا تتحول إلى أزمة مالية، حيث ستكون المؤسسات المالية وكذلك قد تأثرت. هناك نتائج سلبية يمكن أن تترتب، ويمكن أن تكون هناك رياح وتأثيرات معكسة كبيرة لا تساعد على النمو الاحتوائي. إذا بالنظر إلى التحديات الجسيمة التي تحدثت عنها، ما هو الدور في هذا السياق الذي يمكن أن يقوم به البنك الدولي في هذا الإطار؟ أولا، أظن أن البنك الدولي كما تعلمين نحن لدينا سجل تاريخي في الإقراض خلال الجائحة. 157 مليار كان مقدار الإقراض، ومنذ بداية الإطار متعدد الأطراف ومنذ الحرب العالمية الثانية نحن نرى مثل هذا التواصل بالشكل للبلدان. وأعتقد أن إذا تطلعنا إلى المستقبل فالبنك الدولي يعمل مع البلدان ليس فقط لمواصلة على صعيد اللقاحات، ولكن أيضا هو معني بالاحتوائية والشمول المالي. هذا عنصر كبير في جدول الأعمال من أجل تخفيف آثار كما قلت وكما أشرت آنفا عدم المساواة وتزايد معدلات الفقر. والبنك الدولي لديه جدول أعمال جديد بشأن المناخ، وهذه كلها مجالات هناك احتياجات كبيرة فيها، وهي كبيرة أيضا، ومجموعة كبيرة من البلدان سواء متوسطة الدخل أو البلدان الأقل دخلا لقد تضررت بشكل كبير من الجائحة. شكرا جزيلا، هذا تلخيص لبعض المشكلات ولكن أيضا الإجراءات التي يمكن أن تتخذ. إن الآثار الاقتصادية للجائحة قد كان لها أثر كبير مدمر على الشباب في أنحاء العالم، لذلك طلبنا من بعض الشباب أن يحكوا لنا ما هو تأثير كوفيد اقتصاديا على حياتهم، ما ينبغي أن يحدث بالنسبة لهؤلاء الشباب حتى لا يفوتهم التعافي. الجنة فقدت، هذا هو ما أشعره لأنني أعيش في هذه الجائحة. لقد أثرت علينا كوفيد بطبيعة الحال على الصحة واقتصادات آلاف، وفي هذه الجزيرة السياحة تأثرت، لقد تأثرت اجتماعاتنا، لقد عرضت الكثير مننا، والنتيجة كثير من الشباب فقدوا وظائفهم. من الصعب أن علينا أن نتوقف عن الدراسة، والطلاب قد تأثروا ولم يكن لديهم موارد كافية لكي يواصلوا تعليمهم، كان الأمر صعب.
وهذه التركة أثرت على صحتنا وسلوكنا وعلى أيضا الناحية الاجتماعية. من المرجح أنهم سوف يحتاج إلى المساعدة، يحتاج إلى الأموال، يحتاج إلى الأدوية الكثير. علينا أن نوفر مزيد من الوظائف، وأظن أن معظم الوظائف تحتاج إلى تدريب متخصص، والكثيرون الذين في بلدان متوسط الدخل ولديهم طريقة في الحياة يعودون إلى الفقر، ونحن نتعثر لتعزيز القطاعات المختلفة وارتفاع مستويات العنف والفقر. هذا الأمر أدى إلى عدم الشعور بعدم اليقين، ولكن هناك دائما فرصة تأتي من كل أزمة. أنا مدامين في الخرطوم السودان، وأنتم تشاهدون الاجتماعات السنوية للصندوق والبنك الدولي. بعض الأفكار المثيرة، هناك الكثير سنستمع إليه من الشباب حول المستقبل والآمال فيما بعد. هناك الكثير من الطرق يمكنكم التعليق والمشاركة أفكاركم. أنا معي شريش ريدار التي يمكن أن تقول لنا أكثر. شكرا ميشيل. هناك الكثير من الطرق للمشاركة اليوم. يمكنكم متابعتنا على تويتر، فيسبوك وإنستغرام، ومشاركة تعليقاتكم باستخدام هاشتاج النمو للجميع. أيضا يمكن نشر التعليقات والأسئلة على البنك الدولي موقعه. سيتم بث الحدث باللغات الإنجليزية والإسبانية والفرنسية والعربية، ولدينا خبراء يقفون للإجابة على أسئلتكم، وبعض الأسئلة الأكثر شعبية سيتم الإجابة عليها فيما بعد. نعم، سينضم إلينا كارين راينهارت وسوزان لاند، نائب رئيس قطاع الاقتصاد وتنمية القطاع الخاص في مؤسسة التمويل الدولية، وهي عضو في مجموعة البنك الدولة وتركز على القطاع الخاص. لدينا أيضا تصويت. نعم، هذا التصويت سيكون على ما هي أفضل طريقة لتعزيز النمو الاقتصادي الشامل. هناك 4 إجابات: خلق فرص العمل وزيادة الاستثمارات الخاصة، إصلاحات السياسة، توزيع اللقاحات، أو الاستثمار في شبكات الأمان التي تركز على السكان المعرضين للخطر. كل هذه الأمور يمكن الإجابة عليها قبل أن ننتهي من حديثنا. نريد أن أيضا نجلب لكم بعض الأصوات من بعض زعماء العالم النامي، رؤساء 7 دول تدعمها جمعية التنمية الدولية، صندوق البنك الدولي لأشد الناس فقرا، وفي هذه المقاطع يتقاسمون ما يحتاجون إليه لإعادة اقتصادهم إلى الصحة. التحديات غير المسبوقة لكوفيد شكلت فرصة للتعامل مع نقاط الضعف وأيضا أهداف التنمية المستدامة. طبعا معظم الدول توقفت بالكامل تقريبا. كان هناك 6% أو 6% نمو في الماضي. الآن دولتنا تواجه الكثير من التحديات الجغرافية وارتفاع مستوى البحر وأيضا تغير المناخ، وواجهنا أيضا تحديات الكوفيد. رد الفعل العالمي لم يساعد. يجب أن يكون هناك اهتمام أكبر للصمود، خاصة للدول الأكثر ضعفا، بسبب أننا رأينا أن هناك أزمة أعقبت هذه الجائحة. من المهم أن نستطيع أن نتعامل بسرعة مع اقتصادياتنا. هناك حاجة للإبداع وتنمية البنية التحتية للاستمتاع بمزايا ما فعلناه من جهود. دعوني أكرر المطالبة بالشراكة والتعاون لتحقيق أهداف التنمية المستدامة ونحقق المستقبل الذي نريده. حتى نفهم مدى إلحاح التحدي، دعونا نلقي نظرة فاحصة على البيانات. هذا الوباء أصاب أشد الناس فقرا في العالم. مجرد إلقاء نظرة على توزيع الدخل العالمي على مدى العامين الماضيين، هذا ما حدث في عام 2020. أغنى 20%
كان دخلهم أقل بنسبة 5% من توقعات ما قبل الوباء، ولكن بالنسبة للأفقر هذه النسبة وصلت إلى 6.6%. طبعا دخول الأثرياء في التعافي بدأت في التعافي في عام 2021، ولكن هذا ينطبق على أفقر الناس. دعونا نعرض لكم أحدث بيانات مجموعة البنك الدولي عن خسائر الدخل. يمكن أن تروا أن الخسارة بالنسبة لأشد الناس فقرا أكبر، أي أقل بنسبة 6.7% مما كان متوقعا قبل الوفاة. بالنسبة للأثرياء هناك علامات واضحة في التعافي. متوسط الدخل الآن أقل 2.6% من توقعات ما قبل الوباء. بالإضافة لهذا التفاوت المتزايد هناك زيادة كبيرة في الفقر العالمي. دعونا نلقي نظرة على البيانات حول الفقر المدقع. كم عدد الأشخاص الذين يعيشون على أقل من 1.9 دولار في اليوم؟ هذا الخط يبين لكم أن خط الفقر كان ينخفض، وكان متوقع أن يستمر في الانخفاض قبل هذه الأزمة، ثم جاء الأثر الصادم للوفاة مما تسبب في عكس تلك التوقعات. مجموعة البنك الدولي تقول الآن أن 97 مليون شخص إضافي يعيشون في فقر مدقع بسبب كوفيد-19. وبيانات البنك الدولي الجديدة تظهر أيضا أن الدين السنوي المستحق على البلدان منخفضة الدخل ارتفع إلى 860 مليار دولار في عام 2020 بزيادة قدرها 12% عن العام السابق، و5.3%. الآن هذا المستوى وصل إلى 8.7 تريليون دولار في عام 2020. كيف يمكننا دعم النمو الشامل لعكس تلك الآثار السلبية للوباء على الفقر والرخاء المشترك؟ البلدان منخفضة الدخل وأشد الناس فقرا هم الأكثر معاناة. كيف يمكننا مساعدتهم على استعادة الزخم؟ هذا هو السؤال الذي طرحته على لجنة متميزة من الضيوف في وقت سابق. معي فيليكس ميلوسو وزير المالية في ملاوي، إليوت هاريس وهو مساعد الأمين العام للأمم المتحدة، وسينا أحمد رئيس جلوبال 115. السيد الوزير، لو أعطيتك الكلمة أولا، ما الذي تراه كالعائق الأساسي للنمو الاقتصادي كزعيم في دول ذات دخل منخفض؟ شكرا جزيلا على هذا السؤال. العوائق الرئيسية للنمو الاقتصادي بالنسبة للدول منخفضة الدخل هي كثيرة كما تعلمون، بدءا من الفضاء المالي المحدود بالنسبة للبلدان ذات الدخل المنخفض. عليهم أيضا أن يجدوا برامج تنمية، وهناك محدودية في الموارد المالية، وبالتالي لا يمكنهم تمويل برامجهم التنموية. العائق الآخر أمام النمو الاقتصادي للبلدان منخفضة الدخل هو مستويات الدين العالية التي لا يمكن استمرارها، التي تم الدخول إليها في السنوات الماضية. مستويات الديون المرتفعة مرة أخرى لا يمكنهم تمويل هذا المستوى من الديون وتمويل برامجهم أيضا. وبالطبع هناك قيود أخرى أو حواجز أخرى أمام النمو الاقتصادي، ومنها عدم وجود تطوير للبنية التحتية في معظم القطاعات. كما تعلمون، أنت تتحدث عن مجالات مثل الطاقة والنقل والخدمات الاجتماعية والصحة والتعليم، وفي معظم المجالات تقريبا البنية التحتية أيضا تفتقر بشكل كبير. التكنولوجيا هو مجال آخر هناك به قيود جسيمة بالنسبة للبلدان منخفضة الدخل. لقد تحدثت عن الكثير، ولكن أريد أن ألتقط نقطتين: الديون غير المستدامة ووجود الحيز المالي. أريد أن أتحدث مع السيد هاريس أنك تعمل في الأمم المتحدة وفي صندوق النقد الدولي لخلق نمو مستدام. ما الذي ينبغي أن تنظر إليه الحكومات خلال هذا الوقت
العصيب بينما يتعافى الاقتصاد من الوباء. شكرا ميشيل. أعتقد أن أول شيء أو أهم شيء هو أن تضمن الحكومات أن السياسات تكون متسقة مع أجندة التنمية المستدامة. بالنسبة للميزانيات الحكومية على وجه التحديد، نريد أن نرى ميزانية حكومية تتماشى مع الأهداف وتضمن عدم تشجيع أي شيء غير مستدام، وأنه يساعد على وضع الحوافز الصحيحة لنشاط القطاع الخاص. بشكل أعم، الحكومات لابد أن يكون لديها سياسات متكاملة بحيث الإطار التنظيمي والتشريعي يكون مؤدي إلى التنمية المستدامة والنمو المستدام. ومن المنطقي أيضا وأن يكون قائم على أدلة ويستند على مجال مستقر ويمكن التنبؤ به. هذا عنصر آخر مهم جدا. لابد من تهيئة بيئة مواتية للقطاع الخاص للاستثمار، وإلا لن تتمكن الحكومات بمفردها من تحقيق النمو المستدام. الجزء الآخر من السؤال عما إذا كان بإمكاننا الحصول على نمو شامل للجميع، هذا يتطلب من الحكومات اتخاذ خطوات إيجابية تتجاوز مجرد تسهيل عمليات النمو الشامل. الأول هو توضيح واتخاذ خطوات لضمان أن عملية النمو نفسها لا تؤدي إلى تسريع عدم المساواة أو اتساع عدم المساواة، مثل إعداد الأنواع الصحيحة مثلا من الحوافز التي توجه الاستثمارات نحو أنواع مكثفة من الأنشطة، ولكن أيضا تقسيم السياسات التي تعزز الوصول إلى الفرصة للناس لاكتساب المهارات التي يحتاجون إليها للتنافس في أسواق العمل. وفي كثير من النواحي هذا يعني المهارات الرقمية. لابد الحكومات أن تتأكد من أن البنية التحتية الرقمية لا يتم إنشائها فقط بالضرورة من قبل الحكومة، ولكن أن تكون هناك لوائح صحيحة موجودة. هذا يدخلنا في النقطة الثانية، وكيف أثر ذلك على النساء والأطفال أكثر من المجموعات الأخرى. ما الذي تريد أن تقول؟ ما هي رسالتك إلى صناع السياسات؟ النساء يواجهن زيادة العنف المنزلي والزواج المبكر وقضايا الصحة العقلية وعدم الحصول الحوامل على الرعاية السابقة للولادة. لقد تم إغلاق المدارس بسبب الوباء، ولا نعرف من سيتم فتح هذه المدارس. اليوم هناك معاناة، لا يجب أن نترك أحد متخلف، ولا بد للجميع أن يكون لديه فرصة للحصول على اللقاح. هل سيحدث ذلك؟ المرأة هي حجر الأساس لكل مجتمع. إذا لم نضمن رفاهيتهن نكون مسؤولين عن جيل ضائع. ما يجب القيام به ميشيل؟ كما تعلمين أن النساء مرنات بشكل لا يصدق، ونساء المؤمنات أيضا مرنات. لابد من أمران يجب القيام بها. البنك الدولي والصندوق يجب أن يصبحا ذوي حساسية للإيمان. لقد تطورت مؤسسات برايتون وودز إلى ما هو بعيد عن أيام التكيف الهيكلي والشراكة الإنمائية. لابد أن يكون هناك أكثر شفافية وخضوعا للمساءلة. لابد من إيجاد حلول، وبدون التنوع والشمول سيفشلون في ذلك. الأمر الثاني الاستثمار في النظم الصحية، في التعليم، التكنولوجيا الخضراء والتحول الرقمي والحماية الاجتماعية والإدماج الاقتصادي. شكرا. أريد أن ألتقط هذا الحديث، وتحدثتم عن دور المنظمات الدولية مثل البنك الدولي. سيد هاريس، إذا كان يمكن أن أجلبك مرة أخرى حول أفكارك، هل توافق على ما قالته الدكتور أحمد؟ ما الذي تريد أن تراه أكثر من المنظمات الدولية؟ أعتقد أن واحد من أكبر التحديات التي تواجهها الحكومة كما قلت من قبل هو التأكد من أنهم تحصل على سياساتها بالنحو الصحيح. هذا هو أول شيء يمكن المؤسسات الدولية القيام به، مساعدة الحكومات على تحقيق النوعية والاتساق في السياسات. وهذا هو أهم حجر الأساس للتقدم في المستقبل والنمو المستدام والعدالة الاجتماعية. قد يكون جزء من ذلك هو بناء القدرات على صياغة وتنفيذ الأنواع الصحيحة من السياسات، أيضا توفير معلومات حول السياق العالمي العام، ما قامت به الدول الأخرى، ما نجح في بلدان أخرى وماذا ما لم ينجح بشكل جيد.
لبناء نوع من أدلة أو من سياسة قائمة على الأدلة. كل الحكومات تواجه تحديات حول العالم، التغير المناخ مثلا. المؤسسات الدولية يمكن أن تساعد في التعامل مع هذا الأمر بتوفير إطار للمفاوضات حول هذه الأمور عن طريق توفير السياسات، وقبل كل شيء توفير التحليل والأدلة لإثراء السياسات. بعض المؤسسات هي مؤسسات مالية يمكن توفر الموارد، مساعدة الحكومات على المضي قدما، ولكن هذه الوظيفة الأساسية لتوفير الإطار لبعض هذه السياسات هو أمر مهم للغاية. هناك أمر آخر وأخير، يمكن للمؤسسات الدولية إثارة قضايا حساسة سياسيا أو اجتماعيا في سياق بلد معين، ومن خلال ذلك خلق المجال لتغيير السياسة. هناك أمور مثل تعزيز المؤسسات التي تساعد على تحقيق قدر أكبر من المساءلة أو تساعد على مكافحة الفساد، أو مشكلة عدم المساواة، لأن هذا ربما تكون ضد بعض المصالح المكتسبة في الهوكل الاجتماعية، أو أشياء مثل المساواة بين الجنسين. أي نقاش حول هذا الأمور يخلق مساحة للمجتمع المدني والحكومة، هذا سيكون أمر جيد لتحقيق التغيير اللازم. سعادة الوزير، أعود إليك لأسألك عن ما الدور الذي يمكن أن تقوم به المؤسسات الدولية لتتمكن من القيام بأمور مثل حكوماتك. ماذا تحديدا ما هي المساعدة التي ترغبون أن تحصلوا عليها من المجتمع العالمي؟ شكرا جزيلا ميشيل على طرح هذا السؤال. أعتقد أن كثيرا من ذلك نحتاج من المجتمع الدولي أن يساعد البلدان منخفضة الدخل. أظن أن لكي نبدأ، وهناك قضايا مثل الاستثمار، فالمجتمع الدولي أو المجتمع العالمي يمكن أن يفعل الكثير فيما يتعلق بالاستثمارات الأجنبية المباشرة، وأيضا المستثمرين المحليين، ونتطلع أيضا إلى نماذج مختلفة للاستثمار في اقتصاد، سواء كان من خلال المشاركة بين القطاع العام والخاص، أو البناء والتشغيل والنقل والتحويل، وهذه الترتيبات وأي النماذج الأخرى التي يمكن أن تستخدم في الاستثمار في هذه البلدان منخفضة الدخل. وأظن أن هناك أمر آخر أيضا كما تعلمين يمكن للمجتمع الدولي أن يقوم به، هو أن يسهل إمكانية الحصول على القروض بشروط ميسرة، وبطبيعة الحال المنح أيضا، وهذا الأمر سوف يساعد كما تعلمين على دفع وإيجاد الحيز المالي على المستوى المحلي الذي تفتقر إليه هذه البلدان بشكل خطير، تفتقر إليه البلدان منخفضة الدخل. فالقروض بشروط ميسرة والمنح سوف تساعد بشكل كبير. وأيضا تعلمين بالإضافة إلى ذلك لا يمكن أن ننسى أن نطلب كما تعلمين الإعفاء من الدين، لأن هذا بطبيعة الحال سوف يساعد بشكل كبير، يساعد هذه البلدان على إدارة أمورها والتصرف على المستوى المالية العامة. وهناك مجالات أخرى للمساعدة على المستوى المحلي لتوليد الإيرادات لكي تتمكن هذه البلدان من إدارة برامجها المحلية. إذا هناك الكثير مما يمكن للمجتمع الدولي أن يقدمه المساعدة للبلدان على تحقيق نمو أكبر بالنسبة للبلدان منخفضة الدخل. شكرا جزيلا. يبدو أن هناك دور كبير تقوم به المجتمعات أو المجتمع الدولي. أود أن أشكر الوزير ميلوسو وهاريس والسيدة أحمد، شكرا جزيلا على وقتكم. مرحبا بكم، أنا اسمي جرانزيرو، وأنتم تشاهدون الاجتماعات السنوية للبنك الدولي وصندوق النقد الدولي. وينضم إلينا في الحوار، يمكنكم أن تضغطوا على هاشتاج وتعلقوا في أي وقت. ماذا بعد ذلك؟ ننظر كيف أن هناك مؤسسة أعمال للنقل في سريلانكا قد نجحت وقامت بربط المجتمع ببعضه بعضا. إنني أستيقظ في 4 صباحا وأبدأ في إعداد وجباتنا، وفي 5:30 حينما أنتهي أبدأ
في يومي بالصلاة، وأعطي الوجبات لأمي، ثم أصطحب ابنتي إلى المدرسة حوالي 6:15، ثم بعد ذلك أفتح التطبيق وأبدأ عملي مع بيكمي. حينما داهمتنا الأخبار بأنه سوف يكون هناك حظر تجوال غدا، من الواضح كان أمر مخيف في البداية، لأننا لم نكن نعرف ما هو هذا الفيروس. ووسط الجائحة في 2020 هذا العام، بيكمي توسعت، وعدد النساء السائقات قد تضاعف على مدى أشهر على هذه المنصة، فقدمت لهن فرصة كبيرة. كوفيد-19 كانت بلا شك أصعب وقت بالنسبة لنا، ولكن يسرني أن بيكمي قد تمكن من دعم مجتمعنا وخاصة بلدنا من مختلف مجالات العمل. أحتاج إلى أن أرعى أسرتي، وإذا لم أكن أعمل خلال كوفيد كيف سأطعم أولادي؟ فبيكمي كانوا الناس يسألونني: ألا تخافين أن تقومي بهذا العمل كامرأة؟ لا، أنا لا أخاف من وظيفة هذه لأنني أحب ما أفعله. بالنسبة لنا كشركة، كنا جميعا نعمل من منازلنا، كنا ندير نقل البلاد من غرف نومنا حقا، وتحدثت إلى السلطات المعنية وأعطونا الضوء الأخضر، لأن هناك قدر كبير من الطلب، لأن الناس رغبوا في أن يحصلوا على هذه الخدمة وهذه السلعة التي ترسل إليهم. لم نكن خائفين، ولكن كان هناك أمان، لذلك نحن اعتبرناهم أبطال خارقين، وغيرنا رمز التطبيق إلى الأبطال الخارقين. أنا سعيدة بأن أتمكن بفعل شيء خلال هذا الوقت الذي نواجه فيه مصاعب لا يحالفنا فيه الحظ. نرى الأبطال فعلا، يسعدنا أن نرى قصص النجاح هذه لدينا. بالفعل سمعنا من الكبير الاقتصاديين في البنك الدولي ومن بلدان مختلفة أن نعود إلى الوضع في البلدان متوسطة الدخل والحاجة إلى دور القطاع الخاص وكمه بتوفير الوظائف. نرى ما سيحدث من قبل البنوك المركزية. وهنا رضا بكير، محافظ البنك المركزي في باكستان. أود أن أطرح بعض أفكاري حول دور البنوك المركزية في المساعدة على توفير فرص العمل والاستثمار بتقسيمه إلى جزئين. أولاً، الدور المعتاد للبنوك المركزية التي تقوم به، وهو تحقيق استقرار الأسعار والاستقرار المالي. وقد تعلمنا الدرس الصحيح أن هذه ظروف مهمة للنمو. وأود كذلك أن أضيف أن من خلال خبرتنا خلال كوفيد قد اتضح لنا أن أوقات الأزمات البنوك المركزية يتعين أن تقوم بعمل يتجاوز هذا الدور التقليدي العادي. وعندما مرت باكستان بأزمة جائحة كوفيد، كان أحد الدروس الرئيسية التي تعلمناها هي دور بنك الدولة بطريقتين. أولاً، أن البنوك المركزية في هذه المواقف ينبغي أن توفر دعم للسيولة قوي لمساعدة على حماية الوظائف والاستثمارات. في حالة باكستان لقد قدمنا الدعم بنحو 5% من إجمالي الناتج المحلي كدعم للسيولة، وهدفنا هو محاولة ضمان أن مشكلات السيولة لا تتحول إلى مشكلات تمس الملاءة. من المهم أن ندرك أن لا يمكن أن نقوم بالتوجيه بدقة، ولكن من الأفضل أن نخطئ، وبينما نحن نعمل لتوفير السيولة. والدرس الثاني الرئيسي الدرس الثاني الرئيسي الذي تعلمناه هو الدعم. وفي حالتنا لقد قدمنا دعم السيولة بشروط ميسرة. في هذه الأحوال كانت الشركات المقترضة لا تلتزم بألا تقوم بتسريح عمالتها أو تستخدم هذه المتحصلات بشكل مباشر في استثمارات، والتي كان ينبغي تقييمها بناء على خطاب الاعتماد. النقطة الثالثة والأهم هي أن الدعم ينبغي أن يكون محدود الوقت. في حالة باكستان لقد قمنا بعكس معظم الإجراءات التي قدمناها خلال كوفيد، والسبب ذلك مهم للغاية، لأنه في الأوقات العادية البنوك المركزية ينبغي أن تركز فقط على استقرار الأسعار والاستقرار الدولي، وكذلك هي الأوضاع المواتية للنمو. وبرغم أن الأزمة قد أوضحت لنا أنه من المهم للغاية
أن يكون هناك ذخيرة من الأدوات المتوفرة للبنوك المركزية لتقدم الدعم في الأزمات. فعلى نفس المستوى من الأهمية بالنسبة للبنوك المركزية في الأوقات العادية أن تقاوم الإغراء لاستخدام هذه الأدوات المتوفرة، وأن تدرك أنه من الأفضل من أجل تحقيق النمو طويل المدى أن تحقق الاستقرار في البلاد، أن الميزانية العمومية وأن الميزانية العمومية للبنك المركزي لا تتأثر، وأنه هناك قواعد للحفاظ على الاستقرار المالي. هذا منظور البنك المركزي. أيضا تحدثت إلى مجموعة من المحدثين، لو طرحت نفس السؤال: ماذا نحتاج إليه في البلدان متوسطة الدخل للعودة إلى المسار الصحيح؟ ينضم إلي اليوم مجموعة من المتحدثين المتميزين: دكتور علي علاوي وهو نائب رئيس الوزراء ووزير المالية في العراق، مايا كورانغال وهي مدير مشارك في صندوق رايز وهو بقيمة 6 مليار دولار يستثمر في شركات ودفع التأثير البيئي والاجتماعي. بير تاياك هي مدير مكتب أمين عام الأمم المتحدة للتمويل الشامل والتنمية. شكرا على انضمامكم إلينا، وأود أن أبدأ بدكتور علاوي. أبدأ بك. أنت تقود بلد متوسط الدخل وقد عانى من الكثير من الصراعات والهشاشة. أرجو أن تتحدث لنا عن بعض الحواجز العوائق أمام التعافي الاقتصادي. من الواضح أن أسعار النفط قد تحسنت، ولكن ماذا أيضا؟ أعتقد أن الحواجز الرئيسية إلى جانب مزيج الصحيح من الاستراتيجيات والسياسيات، الأمر يتعلق بالمؤسسات وبالقيادة وباستمرارية البرامج والسياسات، والتأكد من أن معايير الحوكمة تفي بمتطلبات البلاد والمجتمع ككل، ووجود مزيج من السياسات الصحيحة. وأظن أنها ضرورة حتمية أن يكون لدينا الإطار الاستراتيجي السليم، ولكن بدون ذلك فإن البنية الفوقية التي يقوم عليها الهياكل كالمؤسسات والقيادة والالتزام بالإصلاح فإن لتحقيق التقدم الاقتصادي والتنمية بدون درجة من المعايير الأخلاقية العالية في الإدارة العامة، بدون كل ذلك، بدون كل هذه المجموعة من معايير الحوكمة، سيكون من الصعب أن نحقق أفضل استراتيجيات أو تطبيقها في مرحلة ما بعد الصراعات. لذلك فإن ما أقوله أنه الموارد إذا كانت موجودة، هناك فجوة في الموارد، ونود أن نستخدم هذه الموارد بشكل فعال وكفء، لأن هذه القاعدة في الحوكمة تتطلب قاعدة من القيادة، تتطلب قاعدة من العمق المؤسسي والنزاهة. وأعتقد أن الأمر أصبح واضحا بشكل كبير، لأن التنمية وتحسين المستويات المعيشية للناس وتحسين البيئة الموجودة لتحقيق النمو وتحقيق نوع من أو الحد من الفروق في الدخل أمر مهم، وهذا يتطلب وجود هذا الأساس. لذلك أعتقد أنني أقول أن أفضل شيء هو الحوكمة، وهي حاجة ضرورية للغاية لمواصلة العمل. هذه نقطة مثيرة للاهتمام. الحوكمة والقيادة كما تقول مطلوبان بطبيعة الحال، هذا من منظور الحكومة، ولكن أيضا ماذا عن القطاعات الأخرى؟ مايا كورونغال في الصندوق يسعى إلى التوسع والوصول إلى رأس المال التجاري ولرواد الأعمال. أود أن أسألك: ما هو دور القطاع الخاص الذي يمكن أن يقوم به بالنسبة لقيادة الحكمة كما أشار الدكتور علاوي؟ إن رأس المال التجاري أكثر من رأس المال الخيري، إن هناك قدر كبير من ذلك والمساعدات الحكومية ذلك. هذا الأمر يجعل القطاع الخاص يمكن أن يقوم بدور مهم، أن نركز على هذه الخطوة. ولكن أحد العوامل التي تحد من ذلك هو الخطوة تتعلق بحكومة أو بيئة، حيث تكون البيئة التحتية هناك لا توجد حوكمة أو سيادة القانون ومستوى المهنية، هناك مسؤولية لتحقيق العائد. مع هذا فإن صندوقنا نحن نعمل، ونحن في TPG متخصصون في الاستثمار في شركات النمو، وشركات تحقيق النمو هي دوافع كبيرة لتوفير فرص العمل وتحقيق النمو الاقتصادي. لذلك نحن نشارك في عدد من الأسواق الصاعدة مثل في نيجيريا وكينيا وبلدان متعددة كثيرة في جنوب آسيا وفي جنوب شرق آسيا
شرق آسيا واستثمرنا في شركات كبيرة قد لديها دوافع كبيرة لتوفير فرص العمل، وهذا أمر مهم ودور مهم تقوم به منظمات أخرى وكمؤسسة تمويل دولية، وأيضا لدينا صندوق، فنحن نستثمر في شركات تقوم بإنشاء البنية التحتية اللازمة لتوفير فرص العمل والنمو. لذلك نحن نستثمر في شركات التعليم والتدريب المهني التي توفر المهارات الفنية والأساس المتخصصي لقيادة الجيل القادم من الشركات. لذا نساعد بطرق مختلفة ونفكر ونوجه نحو إعطاء زخم النمو، وهذا حقيقة ما يحقق النمو داخل المختلف البلدان. أظن أحد الأمور التي تعلمناها من الجائحة هي نوع من عدم زيادة اعتمادنا على التكنولوجيا، لأن الأمر يعود أنك نشير إلى ذلك. وهذه الفكرة في الاستثمار في البنية التحتية بير تاير. هل يمكن أن تتحدثي هنا عن تركيزنا على البنية التحتية المالية أو الدور الرقمي، وما الدور الذي يمكن أن تقوم به الحكومات في ذلك؟ شكرا على هذا السؤال. نحن بالتأكيد نريد أن نرى التكنولوجيا تمكن تقديم منتجات وخدمات أكثر كفاءة وتصميم أفضل المنتجات يستجيب لاحتياجات وقدرات العملاء، وأخيرا تمكين الوصول إلى نطاق أوسع، خاصة شرائح السكان التي تم استبعادها. أثناء الجائحة هذه الشرائح التي تركت خارج حدود الوصول إلى التمويل أو الاقتصاد الرقمي عانت بشكل كبير وغير متناسب. أيضا شهدنا قوة الخدمة المالية الرقمية ووجود إمكانية للتحسين. البلدان التي استثمرت في تلك المنافع الرقمية أصبحت أكثر قدرة على طرح المدفوعات الاجتماعية بكفاءة وتوسيع قوائم المستفيدين. أيضا المستهلكين كذلك استفادوا. هناك 3 رسائل لصناع السياسات. أولا الاستمرار في الاستثمار في السلع العامة الرقمية. الكثيرين يرون هذه الحتمية، ولكن هناك أولئك الذين يعيشون وراء أو متخلفين عن هذا الأمر. أيضا المعرفة الرقمية، تمكين الأطر التنظيمية مثل حماية المستهلك، الأمن السيبراني وغير ذلك. من المهم التأكيد على أن هذه الأمور يجب تصميمها للوصول العادل والمتساوي ومع احتياجات المستهلكين تكون في صلب الأهداف. أيضا وجود أنظمة الهوية بالدخول دون اتصال وهذا يقودني إلى الرسالة الثانية، ضمان أن الابتكار الرقمي ويغلق الفجوات بدلا من أن يؤدي إلى تفاقم الانقسامات أو التفاوتات في المناطق الريفية أو الحضرية، الفجوة بين الجنسين والفجوة الرقمية. وفي نهاية المطاف المدفوعات الرقمية التي تستهدف النساء ذوات المعرفة المالية، وأيضا آليات وأولويات أفضل. وأخيرا تشجيع الإنفاق الأسر على الابتكار. أنا سعيد أن أكون هنا معكم. نحن لا نريد الابتكار من أجل الابتكار، ولكن الحلول والمنتجات التي تضفي الطابع الديمقراطي على الوصول إلى الخدمات المالية، والأهم من ذلك الفرص. هذا أمر مثير. لقد عرضت بعض الحلول. أحد الأشياء التي رأيناها نتيجة للوباء هو الفجوة بين الجنسين وعدم المساواة نتيجة للوباء. دكتور علاوي، كم تركيز حكومتكم على هذا الأمر؟ ما هي السياسات المالية الأخرى المطلوبة لضمان نمو شامل يستفيد منه الجميع؟ المشكلة الرئيسية التي تواجهنا هنا هي عدم كفاية النظام المصرفي أو الهيكل المالي الذي لا يستطيع التعامل مع المطالب الحالية والتوقعات المستقبلية. لابد من إجراء إصلاحات جذرية لجعل النظام المصرفي التي تهيمن عليه الدولة أكثر توازنا مع القطاع الخاص. أيضا نحتاج إلى تحسين استخدام التكنولوجيا والرقمنة من أجل التوصل إلى أهدافنا للشمول المالي، وهي الآن في حالة سيئة. من المهم في رأيي أن نركز على إصلاح النظام المصرفي وفتحه وخلق المزيد من الفرص لإدخال لاعبين جدد، خاصة التكنولوجيا الرقمية والمؤسسات التي تصل إلى عدد كبير من السكان. أيضا هناك من لا يستطيعون الدخول إلى الخدمات المالية،
لابد من وجود تكنولوجيا تتسم بالشفافية. بالنسبة لنا في العراق من أولوياتنا الإصلاح القطاع المصرفي والقطاع المالي أيضا ككل، بما في ذلك التأمين والخدمات غير المصرفية وأسواق الأسهم، ونحن ندفع في هذا الاتجاه من خلال خلق الدعم الحكومي اللازم لهذا التحول. علينا أن نفعل ذلك على وجه السرعة. أيضا معظم البلدان يجب أن تعيد توجيه نظامها المالي بشكل جذري باتجاه التكنولوجيات. أحد الأشياء التي أعتقد في منتصف الأزمة تنبع عن الوباء هو موضوع تغير المناخ. يبدو أنها سقطت في قائمة الأولويات. أنا أريد أن أعلم كيف صندوقك لا زال يركز على الاستثمارات الخضراء لتعزيز مستقبل مستدام. هل تراجع ذلك إلى أسفل قائمة الأولويات بالنسبة إلى البيئة الحالية التي نواجهها؟ أنا محظوظة جدا في TPG لأنني أعمل على الجانب الاجتماعي وقضايا الإنصاف والتعليم والفقر والرعاية الصحية والإدماج المالي، ولكن أيضا لدينا ممارسة قوية جدا على الجانب المناخي. بالإضافة إلى 6 مليارات التي تتحدثت عنها، قمنا مؤخرا بجمع 7 مليارات دولارات صندوق لمناخي. هذا أمر أولوية بالنسبة لنا، ونحن ننظر الأسواق الناشئة لأننا نرى فرص عظيمة وحاجة إخلاقية للاستثمار في الحلول المناخية، وهذا هو كل شيء. ربما التكنولوجيات الجديدة، العمل مع شركات للتخفيف والتكيف باتجاه عالم أكثر اخترار. لدينا أمل كبير في عدد رواد الأعمال في الأسواق الناشئة. شركة رائعة في الهند مثلا تسمى فورث بارتنر إنرجي، وهي شركة رائدة في هذا القطاع، وهي أولوية كبيرة بالنسبة لنا الجانب الاجتماعي. أعتقد أن ذلك ينطبق على العديد من المستثمرين. طبعا لابد للحكومات أن توفر مساحة أملية في هذا الصدد. نعم، يجب أن يكون هناك شراكة بين القطاع الخاص والحكومة. نحتاج إلى إطار تنظيمي ودعم للمبادرات الخضراء الذي العديد من بلدان العالم بما في ذلك الأسواق الناشئة هي تحاول أن تفعل ذلك، ولكن هناك تقييد في رأس المال، وهو الجزء الهام هو أن رأس المال التجاري والخاص للتدخل لتمويل الشركات. أحد الأشياء المثيرة التي لدينا هو أننا يمكن أن نربط النقاط بين التكنولوجيات التي تطور في الغرب أو في الشمال التي يمكن أن تنتقل إلى الجنوب، والعكس. هناك تكنولوجيات مثيرة للاهتمام يمكن استيرادها وتصديرها للتسريع الحلول المناخية التي نحتاج إلى الاتفاق عليها. أحد الأشياء التي نسمعها مرات ومرات هو عندما نتحدث عن تغير المناخ أو الوباء هو العبء يقع بشكل غير متناسب على مجموعات مختلفة. الكلمة الأخيرة لك. ما الذي تريدون أن تراه لمساعدة المحرومين والضعفاء بحيث لا يتم تركهم للخلف؟ بالتأكيد ما نحتاج إليه هو بناء القدرة على الصمود. الوباء سلط الضوء على هذا الأمر، تفاقم عدم المساواة والشركات غير الرسمية وعدم الحصول على الائتمان، والنساء يفقدن وظائفهن، وحتى قبل انتشار الوباء كان هناك افتقار في القدرة على الصمود. نصف البالغين فقط يمكنهم الحصول على مبلغ من الأموال. أريد أن نتجاوز المدفوعات وملكية الحسابات ونتحدث عن بناء نظام مالي شامل، منتجات تساعد على بناء التخفيف من الحواجز والتخفيف من الصدمات، وأيضا اغتنام الفرص الاقتصادية. نحقق تقدم، ولكن هناك الكثير يجب القيام به من صناع السياسات والخدمات والمستثمرين. التكنولوجيا هو حافز مهم. زيادة الرقمنة يوفر فرصة لدعم القطاعات الهامة مثل المشروعات الصغيرة والمتوسطة أو القطاع الزراعي. التاجر أو المزارع يمكن أن يستفاد من مجموعة من الخدمات والمدفوعات الرقمية، وأيضا التأمين ضد المخاطر المناخية، كل هذا من خلال الرقمنة.
هذا سيكون له تأثير إيجابي على معدل البطالة، وأيضا يحقق باتجاه النمو واسع النطاق. أريد أن أؤكد أننا في حاجة أننا نعمل من أجل الصحة المالية. صاحبة الجلالة في هولندا تدعم SSA وتبني منظور الصحة المالية التي توسع نطاق الاهتمام من مجرد الوصول والاستخدام إلى نتائج إيجابية للمستهلكين، بحيث يحصلوا على قيمة الخدمات المالية التي يتلقونها. يبدو أن الحكم والقيادة هو أشياء أساسية أنتم طالبتم بها في هذا الأمر. شكرا جزيلا لكم على أوقاتكم اليوم. أنا CJ من أبوجا نيجيريا، وأنتم تشاهدون الاجتماعات السنوية لمجموعة صندوق النقد والبنك الدولي. إذا انضممتم إلينا أرحبكم. أنا ميشيل فلوري، ونحن نناقش ما الذي يتطلبه الأمر لتحقيق النمو الاقتصادي والانتعاش العادل من الوباء. إذا كنتم تريدون معلم المزيد، هناك قصص ومثيرة، وأرجو الذهاب إلى صفحة البنك الدولي. انضم إلي مرة أخرى شري. ما الذي يقوله الناس؟ Growth for all هو الهاشتاج. هناك تعليقات من كل أنحاء العالم. سأعطيكم بعض الأفكار. تحدثون من الهند وباكستان، فنزويلا والمملكة العربية السعودية، الولايات المتحدة، المملكة المتحدة، رواندا، يوغندا وكينيا. آراء مختلفة لتحقيق النمو الاقتصادي مثلا للجميع. القطاع الخاص يجب أن يلعب دورا هاما، ولابد أن يكون هناك دعم للشركات الصغيرة وسياسات جيدة، ولابد أن يكون هناك فرص للطاقة المستجدة والذكاء الاصطناعي. الكثير من الأفكار تأتي إلينا. هناك أيضا نراقب الانستغرام وفيسبوك وتويتر ولينكدين. هناك من يقول أن الجائحة أثرت على الدول في الجنوب، ولهذا جهود البنك الدولي أساسية، لأن ملايين الناس دخلوا في الفقر المدقع، وهذه نقطة مهمة طبعا بالتأكيد. وهذا يأخذنا إلى ما تحدثنا، 97 مليون شخص إضافي دخلوا في الفقر المدقع بسبب الكوفيد. في فيسبوك أيضا في نيونغ يقول أن المناطق التي مثل الاقتصاديات تحتاج إلى مؤسسات قوية وسياسات جيدة. هذه أفضل إجابة للتخفيف من آثار هذه التحديات. وأيضا في انستغرام، الدول يمكن أن تخلق وظائف بعد الجائحة من خلال الذكاء الاصطناعي وأيضا الروبوتكس. وطبعا سنستمر في مراقبة هذا الأمر، ولكن هناك الكثيرون يريدون أن يعرفوا إجابات على سؤالنا. هل هناك إجابات؟ نعم. ما هو أفضل طريقة لزيادة النمو الاقتصادي؟ كان هناك 4 خيارات: خلق الوظائف، وزيادة الاستثمارات الخاصة، أو من الاستثمارات أو الإصلاحات السياسات، وتوزيع التطعيم، والاستثمار في شبكات الأمان التي تركز على الضعفاء. قبل أن أعطي النتيجة، ما هو صوتك أنت؟ كل هذه الخيارات جيدة في رأيي، من الصعب الاختيار. نعم، أنا صوتت في خلق الوظائف وزيادة قطاع الاستثمارات، ولكن دعونا نرى كيف قام الناس بالتصويت. 55% من الأصوات ذهبت إلى خلق الوظائف وزيادة الاستثمارات الخاصة. 19.9% قالوا إصلاحات السياسات. 4.5% توزيع اللقاح، و20.6% الاستثمار في شبكات الأمان التي تركز على الضعفاء. إذن أنت تحدثت عن خلق الوظائف. نشكرك شكرا جزيلا. شكرا ميشيل. أنا داك من بنغلاديش، وشكرا لانضمامكم إلينا في اجتماعات الصندوق والبنك الدولي. أنا فينشي ديلمار من تشيلي، وأنتم تشاهدون اجتماعات سنوية للصندوق والبنك الدولي.
للإجابة على بعض الأسئلة التي طرحتها أريد أن أرحب كارمن راين هارت وسوزان لانت نائب رئيس تنمية القطاعات الخاصة في مؤسسة التمويل الدولي، وهي عضوة في مجموعة البنك الدولي. كارمن، أبدأ معك سؤال من نيما من بيجا من تنزانيا، يريد أن يعلم أحد أكبر الأسئلة شيوعا بين السكان، ما هو أكبر المشاكل الاقتصادية التي تواجه الدول النامية؟ الافتقار إلى النمو. النمو هو أساسي لتخفيض الفقر وخلق الموارد للحكومات بحيث يكون لديها حيز مالي، والانخراط في شبكات الأمان الاجتماعي وتقديم الخدمات العامة. أعتقد أننا أمامنا تحدي في كثير من الأسواق الصاعدة والدول النامية. حتى قبل الجائحة كان هناك تباطؤ في النمو عام 2015، ومع النمو يأتي الوظائف، ومع الوظائف والنمو يأتي التعافي. وأعتقد أنه عندما نفكر في التحديات المستقبلية فيما يتعلق بالتنمية وأيضا كل الأهداف الخاصة بالنمو هو أساسي. إذا نركز على دور السؤال يأتي من جانيني من سريلانكا، والسؤال هو: كيف يمكن أن نطور قطاع الاقتصاد الريفي في وضع كوفيد-19 والجائحة؟ الاقتصاد الريفي مهم للغاية. 70% من سكان العالم يعيشون في فقرهم في مناطق ريفية ويعيشون على زراعة الكفاء، وهناك مشكلتان. أولا نقص الإنتاجية، فهناك يحصلون على نصف العائدات التي تحصل عليها في أي ناحية أخرى من العالم، وحينما ينتجون المنتجات المحاصيل فإنها تفسد لأن ليست لديهم قدرة على تخزينها، فهذا الأمر يؤدي إلى خسائر هائلة وفادحة ويؤثر على الدخل. إذن الحل هو حقيقة يتعلق أولا بتقديم التمويل وتوفير المهارات لزيادة الإنتاجية، ليتعلم المزارعون كيف يمكنهم استخدام مختلف أنواع البذور، وثانيا إعطائهم القدرة على الوصول إلى السوق، وذلك من كل شيء من البنية التحتية للطرق وأيضا الكهرباء. في المناطق الريفية لدينا فرصة مهمة مثيرة للاهتمام تتعلق بشبكات الكهرباء والطاقة المتجددة، وأيضا الاقتصاد الرقمي يوفر بعض الفرص. هناك شركات مبتدئة جديدة، هناك شركة تويغا في كينيا وغيرها من البلدان الإفريقية التي تقوم بربط آلاف المزارعين مع البائعين في السوق، وينبغي أن نعرف المزارعون ما هي الأسعار التي يمكن الحصول عليها وما هو حجم الطلب، وهذا يمكن من التحول من زراعة الكفاف إلى البيع، وذلك بالتوفير الدخل. هذا مهم جدا أن نقوم بمعالجة المشكلة المتعلقة بالسكان في المنطقة الريفية. هذا أمر مهم يتعلق بالسؤال التالي الذي يأتي من كونالا وانكانو من ليبيريا، وهو سؤال مهم ويتناول مشكلة العقبات. كيف يمكن البلدان منخفضة الدخل أن تشهد النمو وقت الأزمة حينما يكون هناك فساد نظامي وعدم مساءلة في هيكل الحكومة في هذا الاقتصاد؟ حسنا، الجزء الأول يتعلق ليس أن نفقد الأمل. هناك الكثير من هذه القضايا، وإن لم يكن كل هذه القضايا التي كانت موجودة قبل الجائحة. إذن سيادة القانون وبناء مؤسسات أفضل أمران مهمان أيضا، وقد لقي اهتماما كبيرا لفترة طويلة، وهي طريقة لتعزيز اتخاذ القرارات بشكل أفضل وتخصيص الموارد وتوزيعها بشكل أفضل. ومن ثم فما قامت به الجائحة أو ما تقوم به وتجعل كل هذه الأمور أهم في فترة ندرة الموارد. هذه القرارات تكتسب أهمية أكبر في ظل ندرة هذه الموارد والقرارات المتعلقة، وستؤثر بشكل خاص على أكثر الفئات ضعفا الذين في الوقت الراهن
إلى جانب ما ذكر عن الفقراء في المناطق الريفية، فهناك الفقراء في المناطق الحضرية والنساء والأطفال يتركزون في هذه المناطق. التعامل مع الفساد وقضايا الحوكمة ليست مشكلة جديدة. توفير مؤسسات أفضل والقيام بوضع تحسين سيادة القانون أمران مهمان جدا، وأقول أن هذان الأمران بالغ الأهمية، وأيضا أيضا مفتاحان لجذب رأس المال الأجنبي، وسنحتاج إلى ذلك، وهناك حاجة ماسة إلى ذلك لمواصلة العمل على هذا الصعيد وبينما نمضي قدما نحو التعافي. ودعوني أختتم بقولي أن مسألة التخصيص النقطة مهمة. نحن نقول أننا نود أن نحقق النمو والتعافي، وهذا التخصيص، تخصيص الموارد وهذه القرارات وتوجيهها لمن يحتاجون إليها أمر مهم جدا، ودعم سيادة القانون. لقد بدأت بقولنا أن ينبغي أن نكون متفائلين. وسؤال أخير من الهند الذي يعرف ما هي أولئك الذين يعملون العمل الحر وتأثرهم بالجائحة، البائعين والتجار الصغار، كيف يمكن مساعدتهم إذا لم تكن الحكومة تعطيهم القروض؟ إذن هذا مهم بالغ الأهمية. في البلدان منخفضة الدخل 80% من السكان يعملون عمل حر، وفي بلدان متوسط الدخل هم ثلثان في منخفض الدخل. توفير التمويل والمهارات والممكن الوصول إلى السوق، ثلاثة أجزاء مهمة في الحل. أولا الحصول على تمويل. هناك الكثير من البنوك التي تجد صعوبة لأنها لا تجد فائدة من إقراض البائعين الصغار، لذلك علينا أن نوجد الكثير من الأسس في الحل أن تمكن البنوك من حقيقة توجيه الائتمان إلى رواد الأعمال الصغار، خاصة المرأة في قطاع الأعمال. هناك مبادرة الأعمال تقول نحن نساء الأعمال للشمول المالي، ويدعمها مجموعة البنك الدولي ومؤسسات أخرى. بالإضافة إلى ذلك أعود إلى الترابط الرقمي. أحد الأمور التي تمكنني أن أظل متفائلة كما قالت كارمن وأن يكون لدي أمل هو أن المنصات الرقمية قد تحول كل شيء، حتى هذا السوق التقليدي. فهناك أيضا كل أنواع التطبيقات الموجودة التي تمكن من التداول والتجارة وتربط بين الموردين والناس في السوق. وهناك تكنولوجيات حديثة تتعلق بالزراعة أيضا، ما يمكن أن يقوم به المزارعون لكي يقومون بالحفاظ على محاصيلهم لكي تبقى لفترة أطول في السوق. نحن نحتاج أيضا أن نقوم ببناء البنية التحتية الرقمية بالإضافة إلى البنية التحتية التقليدية. الآن 28% من السكان في أفريقيا لديهم إمكانية الحصول على موبايل وإنترنت، والأسعار الذي يقومون يدفعونه هو 70% أعلى مما ندفعه في بلدان أخرى، وفي بعض الأحيان هو أضعاف وأضعاف. لذلك كما نرى مسألة هناك من أهمية كبيرة أن تكون هناك بيانات، وبدون ذلك فإن عملية الشركات المبتدئة تحول السوق وتساعد الجميع من أصغر أصحاب العمل الحر إلى تحويل الشركات الكبرى. هذا أمر ملهم بشكل كبير. شكرا لكم. وهذه بعض النقاط التي تساعد على تحقيق النمو الاحتوائي. نشكركم جميعا في أنحاء العالم على إرسال أسئلتكم. لكي ننتهي من برنامجنا اليوم نطلبكم لكي تقولوا ما الذي يعطينا الأمل في المستقبل. هذا هو ما قالوه. ماذا يبعث على الأمل؟ لدينا مهمة جماعية لنحقق التعافي يكون أكثر احتواء. الحركة المستدامة ينبغي أن تكون في قلب استراتيجية التعافي من كوفيد. الوقت حان لكي ندرك أنك التحديات التي تطرح أو تؤدي إلى الخروج بأفكار جديدة. ينبغي أن نتمكن من التكيف بشكل فعال. نحتاج إلى مزيد من إمكانية الحصول على التعليم لمساعدة الشباب على تحسين مهاراتهم والحصول على المعرفة، وهذا الأمر يمكننا مما كنا قبل الجائحة. الشباب مهمون بالطبع، هم الأمل لتحقيق النمو الاقتصادي والصلابة. في شباب في الكاريبي إنها تغير قواعد اللعبة. المؤسسة تتطلع إلى أمر مهم للغاية. حينما القطاعات التقليدية قد توقف ذلك قد أنشأنا مؤسسات جديدة. التعافي مهم. تعزيز
يعتمد على رأس المال باش نتمكن من التمكين بقدر كافي لكي نرى أن هذه القرارات، لكي يكون لدينا يد في اتخاذ القرارات. مستقبل الشباب أمر مهم. هذا صوت الشباب. الآن نأتي إلى نهاية هذه الفعالية العامة على هامش الاجتماعات السنوية، ولكن هناك المزيد. ولدينا غدا فعالية حول القضاء على الجائحة، والخميس سوف تكون هناك فعالية عن المناخ، وأيضا التجارة هي موضوع يوم الجمعة. يمكن أن تشاهدوا ذلك على البنك الدولي لايف، وتختموا هاشتاج Resilient Recovery. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم بحدث اليوم. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.